يبدأ البلجيكي توم ساينفيت مدرب منتخب غامبيا لكرة القدم سعادته بالمشاركة للمرة الثانية في نسخة جديدة من مسابقة كأس إفريقيا التي ستنطلق يوم 13 يناير الجاري بدولة الكوت ديفواروغال. توم ساينفيت في تصريحات خاصة لموقع سيت أنفوسبور اليوم الأحد: نحن سعداء جدا للتواجد مرة أخرى في نهائية كأس إفريقيا التي تشهد مشاركة خيرة المنتخبات، بالرغم من أن القرعة لم تكن رحيمة بنا حيث وضعتنا في مجموعة قوية التي تضم السنغال بطل النسخة الماضية، كذلك الكاميرون وغينيا، وأتمنى أن نحقق مفاجأة أخرى رغم أننا لسنا مرشحين. وفي حديثه عن حظوظ المنتخب المغربي في المسابقة الإفريقية، قال توم ساينفيت شخصيا أن من عشاق الكرة المغربية ووليد الركراكي ولاعبوه أبهروا الجميع ونجحوا في تحقيق إنجاز فريد في كأس العالم الأخيرة بقطر، الأمر الذي سيصعب عليهم المهمة في كأس إفريقيا، لأن الجميع يعلم إمكانياتهم والضغوطات ازدادت عليهم، على اعتبار أن الجميع يضعهم ضمن المرشحين للتتويج بكأس إفريقيا التي تبقى مسابقة صعبة بالمقارنة مع الأجواء التي تشهدها كأس العالم.